الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع أحكام الزيارة وآدابها. إخوة الإيمان، الإنسان بطبعه يحب التآلف مع غيره، والزيارة وسيلة من وسائل التواصل. وقد فضل النبي صلى الله عليه وسلم الذي يخالط الناس على من هجرهم ونأى عنهم، فقال صلى الله عليه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أعظم أجرا من المؤمن الذي لا يلاقي الناس، لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. رواه ابن ماجه، والحديث في صحيح ابن ماجه. وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم زار عددا من أصحابه، وكان يزور أبا بكر باستمرار. ومن أنواع الزيارات زيارة الوالدين، زيارة دائمة تشمل أداء حقوقهما ومساعدتهما والتلطف معهما، فلا عذر للأبناء مهما بلغت المشاغل، فلا عذر من زيارة الوالدين، لأن الله تعالى أوجب زيارة الوالدين، وأوجب البر بهما والإحسان إليهما، فقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه في الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. رواه البخاري في صحيحه عن ابن عمر رضي الله عنهما. ومن أنواع الزيارات زيارة الأقارب، فزيارة الأقارب من صلة الرحم، زيارة تشارك فيه أفراحهم وأتراحهم، وتساعدهم وتتفقد أحوالهم، لأن الله تعالى أوجب صلة الرحم. وقد ثبت عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لما خلق الله الخلق حتى إذا فرغ من خلقه قالت الرحم: هذا مقام العائذ بك من القطيعة. قال: نعم. أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى.
قال فذلك لك. رواه البخاري في صحيحه. ومن الزيارات زيارة الجيران، فزيارة الجيران وتفقد أحوالهم مما أكد النبي صلى الله عليه وسلم، وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. رواه البخاري في صحيحه. ومن أنواع الزيارات زيارة المرضى، فمن حق المسلم على أخيه المسلم زيارة المريض، فزيارة المريض تنسيه مرضه وتطمئن قلبه وتشرح صدره. وقد قال الله تعالى: يا ابن آدم مرضت فلم تعدني. قال: يا رب كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ قال: أما علمت أن عبدي فلانا مرض؟ أما علمت أنك لو زرته لوجدتني عنده؟ رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، ومما يتأكد في الزيارات اختيار الوقت المناسب واليوم المناسب وعدم إطالة الزيارة، لأن الإطالة يجعل الزائر ثقيلا عليه. ومما يتأكد هذا مع المسؤولين، لأن الأوقات تضيق بهم، فيتأكد اختصار الزيارة لديهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن أحكام الزيارة أدب الاستئذان، فهذا مما أدب الله تعالى عباده المؤمنين، وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأذنوا وتسلموا على أهلها. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أصحابه أدب الاستئذان. فعن رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيته فقال: أألج؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم لخادمه: أخرج إلى هذا فعلمه الاستئذان وقل له: قل السلام عليكم أأدخل؟ فسمعه الرجل فقال: السلام عليكم أأدخل؟ فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم فدخل. رواه البخاري في صحيحه. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داو جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.